بونجور. من بعد ما حضرنا بهارات الفلافل وصلصة الطحينة، صار الوقت نحضر سوا الفلافل. تابعوني للآخر حتى تشاهدوا طريقة التحضير. وبتمنى عليكم تعملوا اشتراك بالقناة On Afternoon with Violette وتعملوا شير الفيديو حتى يوصلكم كل فيديو جديد بنزله على اليوتيوب. لحتى نعمل الفلافل أنا هون حضرت كبايتين فول مقشور. هذا هو الفول يلي نقعته 24 ساعة. نقعت الفول ونقعت الحمص. أخذت كبايتين فول مقشور يابس وكباية حمص يابسة نقعتهم، وهيدي النتيجة طلعت لي. هون عندي توم 25 جرام، يعني تقريبا راس توم قشرته. وعندي بصلة حجم وسط، وعندي راس بطاطا. البطاطا بالفلافل لتعطيني طعمة القرمشة، يعني يطلع كرانشي. وهون عندي بدي نص ملعقة كبيرة ملح، وبدي 3/4 الملعقة الصغيرة بيكنج صودا، وبدي كمان ملعقة كبيرة ونص بهارات الفلافل يلي حضرتهم انا وياكم. ويلي بعد ما حضر بهارات الفلافل شاهدوا الفيديو اللي عملته. هلا رح بلش بطحن البصلة. بحط البصلة وحط مع الثوم وحط مع راس البطاطا قشرته وقطعته شقف صغيرة. وهلا رح اطحنهم كلهم مع بعضهم. وقفت شوي المكنة لحتى لي نازل شقف البصل اللي على الجوانب. هلا مع البصل والبطاطا والثوم رح نازل شوية حمص. رح احط كمية الحمص كلها وبدورها. وهلا من بعد ما طحنتهم المكنة صار لازم شيلهم وحطهم بالجار. وهلا صار دوري حط الفول وطحنه. كتير مهم انه ننقع الفول والحمص 24 ساعة. وهلا خلصت من طحن الفول. كتير مهم مثل ما قلت لكم تنقعوا الفول والحمص 24 ساعة بمي عادية. اوكي هلا صار لازم احط البهارات. هاي البهارات اللي عملتهم انا وياكم بالفيديو. بدي احط ملعقة كبيرة زايد نص ملعقة كبيرة. هلا لاحط نص ملعقة كبيرة ملح. هلا بحط اول شي نص ملعقة وبحركهم كلهم بخلطهم مع بعضهم وبرجع بدوقهم شوي. اذا لقيتهم حلوين بزيد لهم ملح. انا هون غيرت الجاط لانه هديك طلع صغير عليهم، لحتى لي استحكم اخلطهم مزبوط مع بعضهم. وهلا خلصت من خلطهم مع بعضهم. لازم ريح. هلا بغطي الجاط بكيس نايلون وبحطه بالبراد مشان ساعة. هيك الفول والحمص الحبوب بيتشربوا نكهة البهارات. وهلا من بعد ساعة رجعت لكم لنبلش بقلي الفلافل. انا هون حطيت 5 كبايات زيت نباتي. بدي ولع تحت منهم على النار القوية. وهلا رح رش عليهم بيكنج صودا بالوقت ناطرة الزيت ليحمى. وهلا بحركهم مزبوط مع بعضهم. وهلا لحتى لي شوف اذا حمي عندي الزيت بعمل وحدية فلافل صغيرة بسقطها بنص الزيت. تقريبا عندي حمل زيت. رح بلش اعمل اقراص الفلافل. انا رح استعمل ملقعة البوزة اعمل فيها الفلافل. اول شي سقطتها بالزيت النباتي احلى ما يتلزق. هلا اللي ما عنده مثل هيك قالب وبيتوفر عنده قالب الفلافل بيكون كتير منيح، او في يستعمل ملعقة عادي يعمل فيها قرص الفلافل. هلا رح نبلش.
هلا بس حمي عندي منيح الزيت خففته شوي، يعني صار عندي درجة الحرارة اللي حطيتها تحت الزيت بين الوسط والعالي. دايما قبل ما نبلش بقلل الفلافل بنحضر حد منا كل الاشياء اللي بنعوزها، مثل الملعقة، مثل الصينية، شو بنعوز لقلل الفلافل، كل شيء لازم نحضره قبل ما نبلش بقلل الفلافل. هلا بس يحمر يظهر كعبهم بقلبهم، بس يستوي كعبهم بقلبهم. هلا بلشت تشير راس الفلافل يلي احمروا. وهلا خلصت من تحضير الفلافل وحضرت حدهم صحن الخضرة يلي بيتاكل مع الفلافل، وكمان حضرت التراتور. انا صورت دجا فيديو عن التراتور، بحب يشاهد الفيديو لحط لكم اللينك بصندوق الوصف. وبتمنى يكون نال اعجابكم هالفيديو. ميرسي كتير، باي باي.